السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ طبعا بعد غياب طويل عن المحمية، طبعا وهسه راح اراويكم شنو بالمحمية. طبعا جماعة بس يعطوهم اكل، هذا ابن اخوي بس يعطى اكل ويطلع، اكل وماي، لا تنظيف لا هاي. تعال اراويكم شلون الوسخ شلون موجود، انا وياكم نشوف المحمية. هذه المحمية، شوف الوسخ، هذا الوسخ نوعه له. شوف الوسخ، شوف التمن شلون يطيح، هذا التمن شلون مط التمن وماشي يذب ويروح من ورا خشمه، سود عليه. حبيباتي اهلا وسهلا بيجين. طبعا هنا بيضات، نخطي هنا بيضات، الوسخ الدنيا، وشوف كل الهوسه هاي صايره. وعندنا بعد شغله مهمه اما راح اراكم اياها هسه بعد التنظيف. كما رجعناكم طبعا، وهذا التنظيف راويناكم اياه، نظفنا المحمية الحمد لله والشكر، وبدلنا الماي، وراح اراويكم المفاجأة ان شاء الله. وهاي المفاجأة طبعا حطينا الطيور هنا الفناجس الحمد لله والشكر. اذا حطيناها هنا تشوفون هذا الفنجس. طبعا حطيت super jumbo و crested مفتل، حطينا طبعا الدنيا ظلمة ما يشافن، بس راح نهنشن لكم ونشوفن. هذا اللي هنا اراكم اياهن، يعني طبعا طارن، بس احنا نرايكم اياهن على قدر الامكان. هذا هنا طبعا هنا موجودات الحمد لله والشكر، هذا موجود بس لا تروحن. هذا طبعا ال super jumbo، وهذا اللي مفتل فوق، وهذا اللي مفتل موجود super jumbo الحمد لله والشكر. طبعا ورزق على الجميع ان شاء الله الحمد لله. طبعا تقريبا صار لي اسبوعين ما خليتهن ورحت طبعا، والحمد لله والشكر. طبعا لامات هسه لقيتهن، لامات طبعا هذا عش هنا لاماته، هذا عش هنا واحد، وعش طبعا جو لاماته بعد ما ادري لو بي لو ما بي. طبعا ما فتحت البيوت، يعني البيوت ما فتحتهن، خليتهن قلت بعد ما متاكد منهن، خلنا نشوفهم. طبعا هاي الحركات مسويين، هذا الدرج مسوي هنا، انا راكو وياهم ما دام جو عن قريب، بس لا تمشون. تدرون انتم الفنجس ما يقعد. هذا طبعا ال crested، هذا ال crested موجود، هذا بالنص، هذا فحاين الطيرة هاي crested، هاي الطيرة ال crested هاي موجودة هنا. الفحل مالتها ما ادري وين هسه اشوفه، طبعا ما ادري وين موجود هسه راح اشوف الفحل. وما يقعد الراحة هسه، هذا موجود هنا طبعا موجود. بعد وين الطيرة؟ الطيارات بعد وين؟ ما هواي عندي طيور بس ما ادري وين راحين، ما ادري هسه نوعين. ما ادري بالبيوت طابات، اظن بالبيوت طابات والله، اعتقد والله من ماكو. بعد الفحل ال crested موجود، ال crested الثاني العفو، بعد جامبو هم عندي موجود، اظن موجود جوا والله، موجودات عندي جوا هناك كلهن موجودات جوا. فهذا عندي والله هذا فحل ال crested، اي هذا فحل ال crested موجود، هذا يا موجود هناك. طبعا التصوير مو واضح، ان شاء الله على المرات الجاية اراكم اياهن تصوير واضح ان شاء الله وحلو ونظيف. طبعا هذا المسبح سولفتكم عنه، هذا المسبح موجود هنا، هذا تشوفونه، هذا المسبح وبس طابوقه، وهاي المأكليات موجودة مال الماي، وهاي المشروبات هنا مال الاكل ومال الفيتامينات هم حطيت هنا موجودة. طبعا موجود هذا هنا، هاي طيرة super jumbo، طبعا طيرة super jumbo الحمد لله والشكر. ان شاء الله نراويكم الاحسن والاحسن، والمعلومات ان شاء الله الجديدة هم نراويكم اياها، نصوركم من بعيد بكة الله. هاي الطيرة، هاي البيضة، طبعا جبتها الطيرة البيضة، انا تعمدت جبتها هيك على مود شوية النسل يتغير، الابيض عندي موجود. طبقتهن، بس طبقت crested فحل، وطبقت super jumbo، بكتلة تطلع super jumbo crested، اذا طلعت سوبر شلون هسه هاي عندي هنا موجودة، بس ما شفتكم، هاي موجود هذا ال crested، هاي الطيرة والفحل موجود، هذا الاثنيناتن، بس انا طبقته ويا جامبو بكت الله. عندي jumbo، super jumbo حلوات. شوف هسه هذا جامبو عندي هنا موجود، هذا شوية مخشن حلو مرتب، عندي موجودات هم مرتبات. عندي هاي الطيرة هنا حلوة مرتبة، هاي طيارة مرتبة حلوة. طبعا super jumbo كبيرة، كبيرة الحجم، يعني مو تشوفونها كبيرة الحجم، يعني موجودة ان شاء الله. طبقت وياها، طبقت ابيض والرزق على الله. طبعا انا لا ما هسه بعد ما ادري يقفين ما يقفين، هو من غاد ان شاء الله يبدي التفقيس ويبدي يلم العشاش، يعني الجو شوية مثل ما تقول كسر، جو كسر شوية. هذا اللي يشوفون. طبعا المكان صغير، يعني مترين مترين، ما اقدر اطبل الا جوا. ما اريد اخوفهن، يعني مو ما اقدر اطبلهن، بس ما اقدر اخوفهن، يعني اطب وارعبهن، لان استوهن قاعد يلمن. يعني نصيحة اللي يعني لا نامات وهاي، حاول ابتعد عنهن، لا تخوفهن. يعني اعطي اكل، اعطي ماي واطلع، يعني اعطي اكل واعطي ماي واطلع. لا تقعد ساعة يعني فاتح القفص وفاتح البيت وتريد تشوف وتريد بيضات لو ما بيضات. هن من يلمن يعني بعضن تخليهن يعني في اسبوع اسبوعين. ما اقول لك لا تطبلهن ولا تشوفهن، لا غلط، بس بدايتهن يعني خليهن يامنن، كل ما طير يامن كل ما احلى. هذا عندنا طبعا هاي اللي عندنا موجودة هسه، هاي يا كريمة. وهاي عندي طبعا جبت زوج، هذا الشكري والابيض، عندي بلابل طبعا، بس هذول ظلوا عندي موجودين. بعد الطيرة الاخرى ما هي، ما ادري وين راحت والله، بس لا طارت والله. هذا الشكري عزيز علي طبعا، موجود من زمان عندي وانا متعجب فيه. يعني شوفي هاي عندي طير ال normal وعندي هذا الشكري عندي موجود. طبعا هنا بايضة، شوف بسم الله الرحمن الرحيم. شوف السلام عليكم، شلونك؟ هاي شوف بايضة، هاي هنا بيضتين هنا. طبعا تبيض وتذبه، طبعا الجو حار هادي. طبعا يسألون الاخوان يقولون البيض تبيضه وما يفقس او ما هاي، عادي ترى جو حار عادي، كلش عادي. وعندي هاي هم بيضة، شوف هاي هم بيضة. لا تخافون لا تخافون، يلا ما راح ازعجكم ان شاء الله. ولا تنسونا بال like والاشتراك بالقناة، وان شاء الله ان شاء الله راح نسوي حلقات جديدة وفيتامينات ومعلومات واشكال ان شاء الله راح نسوي. لا تنسونا بال like. شكرا لمتابعتكم، طبعا شكرا لمتابعتكم واصغاكم ويانا، وضوجناكم طبعا، احنا كلش ضوجناكم.